الصدمة، 20 درهم بنات المتر، 20 درهم. دياولي غبرت عليكم شي شوية بحكم رمضان والخدمة ديالو التبرزيط ديالو راكم عارفينه، يعني ما حيلتي ندير les vidéos ليكم، الخدمة، ال clients. المهم قلت انا ولا بد فاش نرجع ندير لكم فيديو نجيب لكم الجديد ونجيب لكم l'exceptionnel. ودابا جبت لكم الهوته عند عزيز، جبت لكم شي حاجة بنات الهبال، شي حاجة شوفوا ديال ولاد الشعب اللي كلشي يقدر يلبس، كلشي يقدر يخدم ليا كسيوات، جليلبات، اي حاجة كيف ما بغيتي غتلقايها في هذا المحل. بقاو معايا وحنا غنشوفوا دابا les prix وغنشوفوا الهوته ديال بصح بنات. تبعوني وبقاو معايا حتى الاخر ديال الفيديو نعطيكم localisation، غنخلي لكم localisation ديال المحل ديال السيد هذا اللي كيجيب شي تويبات رائعين ما كيشربوا ما حتى شي حاجة وغزالين عن تجربه، وانا فيتا واخده من عنده. يلا بقاو معايا. قلت لكم الهوته تويب واعر، اللولا بنات خيط يشرب لك العرق، يشرب كل شيء وزوين، ما كيشرب ما حتى شي حاجة. فيه لوينه بنات، تويب ديال اوروبا ماشي ديال هنا ديال الداخل ديال المغرب، ماشي ديال البلاد، شي حاجة فنه. انا هذا اصلا واخده منه حتى ن partager معكم اللوينات اللي خديت من عنده. والثمن بنات، الثمن بنات ما غتيقيش ليا هاد التويب ديال اللولا بنات، ديال الصيف، ديال جديلبات، الرومي، اللي بغيتي بنات تقدري تلبسي ليا هاد التويب هذا. الثمن بنات 15 درهم فقط، 15 درهم. فيه اللوينات، شوفي لي حبيبتي ال noir اللي كلشي كيبغي لي ال noir. شوفوا لي هاد الصابلي، شوفوا هاد ال rose، هاد اللوين ديالو ال rose فن غزال، العشاق ديال الموف. لوينات بنات راه باقي لتحت فيه بزاف ديال اللوينات. شوفوا ال bleu jean، الكاماي، ال rose مغلوق، الخزي ها هو، ها نتوما هادو فيها اللوينات، فيها ترابي ها هو هنا البنات، فيه بزاف ديال اللوان، فيه بزاف، كاين بزاف ديال اللوينات. هذا بنات اللي بغاتو راه هوته، هذا vraiment هوته ابنات، 15 درهم فقط تقدري تلبسي ليا. شوفي لي هذا، شوفي لي هاد الصف هذا كامل، شوفي لي حبيبتي هاد الزاز هذا كامل، شوفي لي، شوفي اللوينات، شوفي حبيبتي كريب روزا، شوفي حبيبتي كريب روزا، الفن، شي حاجة اللي top. اي لون، اي لون كيف ما كان غتلقيه ليا عند عزيز الهوته. شوفي لي بنات ال marron، ال rose، كلشي هاد الصفة كاملة كلها بشحال بنات؟ 20 درهم. فن، يعني غتاخدي ليا تفصيله ب2.5 غطلع لك فقط ب50 درهم. لا غلا على مسكين الهوته، الهوته بنات. البنات جبت لكم هوته اخرى اللي رائعة وانا بالضبط عجبتني. البنات ديال البحر اللي كيمشيو ليا للبحر، اللي كيبغيو ليا كسيوات خفيفين للبحر. شوفوا بنات اللوينات هذا الثوب هذا، وبنات عرفتوا شنو راه؟ كريب بنات مزوق ليا رائع. شوفوا اللوينات اللي فيه لوينات واعرين. شوفوا ليا هذا حتى هو اللوين ديالو، ما كنبغيش باش نكرفسش ليه هذا الشيء هذا، راه باقي يلاه جايب هذا الشيء باقي جديد. شوفوا لي بنات اللوينات رائعين بالنسبة للبحر، البنات اللي باغيين كسيوات جليلبات خفيفين، شي حاجة top، شي حاجة غزاله. شوفوا لي بنات الخيط هنايا، هادو تويبات ديال الخيط بالنسبة اللي كيبغيو البنات البيجامات، كيبغيو بيجامه، كتبغي كسيوات هكا جليليبات، شي حاجة خفيفة للدار، كلشي رائع. شوفوا بنات شحال من لوين هنا، راه بزاف. واخا نبغي ن partager معكم كلشي راه ما يمكنش، خصكم تجيو عنده تشوفوا كاع اللوينات. شوفوا لي هذا فيه deux couleurs بنات فنيون رائع. شوف كل لون وعنده الذوق ديالو، وعنده شي حاجة زوينة فيه. شوفوا بنات رائعين. والمفاجاه اللي جبت لكم هو هذا 3D. شوفوا لا بنات 3D تويب هذا اللي غني عن التعريف، 3D بنات في اللوينات. اللي كتبغي بيجامه، كتبغي هكذا شي حاجة خفيفة، العيد الكبير، العيد الكبير بنات، ديروا entre parenthèses العيد الكبير. شوفوا لي حبيبتي طاقة الثراء، طاقة الثراء، النمر، النمر وما ادراك من النمر. شوفوا جا معايا العيد الكبير بنات. فصلي يا اختي، فصلي وتمتعي ليا نهار العيد. شوفي انت ولبسي ليا مع ماما شوفي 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 شوفي. ماما هي كت partager معاكم البنات. شوفوا هذه ماما، ماما خدات من عنده هادو صراحة فنين مبردين وشي حاجة اللي زوينة بنات، ما كيطلقوش هاد اللوينات، كيبقاو اللوان ديالو هما. اخرى اللي زوينة top وقفيطنات البنات غزاله. شوفوا بنات، راه ماشي كنجيب لكم شي حاجة راه ما كتمازى ما والو، شي حاجة بنات qualité، شي حاجة صبن ورد، قميصات، جليلبات، جوهره بنات. وتعرفوا لي الثمن بشحال؟ شوفوا بنات ال qualité ديالها ومدوزه. الصدمة الصدمة ديال الصدمه، قالت لكم ماما الصدمه، الصدمه. 20 درهم بنات المتر، 20 درهم، 20 درهم بنات. تفصيله ب 50 درهم فين غتلقايها؟ راه ما كايناش. ولكن بنات غنقول لكم واحد الحاجه، اللي بغات شي حاجة تجي ليها في هاد الوقيته هذه اللي درتها، ماشي دوزي واحد 3 سيمانات ولا 4 وتجي تقولي لي لا راه ما لقيتش هدى. هذاك le prix اللي قلتي لينا 20 درهم، الا جيتي قبل منا في هاد الكميه، الا نفدات الكمية انا ماشي شغلي. المهم عندك 20 درهم. انت شد لي اللوينات، كاين هذا ال bleu roi، هذا bleu jean pistache، شد لهم اللوينات كاملين. ها هو ال rose. شوفوا لي بنات هاد ال bleu ciel ديال الصيف، شي حاجة top. شوفوا لي هاد ال marron. المهم بنات اللوينات، سارعوا قبل نفاذ الكميه. راه هادشي كامل اللي كتشوفوا تبارك الله راه السيمانة كاع ما كاملاش غادي يسالي كلشي. OK، المهم اللي بغات شي حاجة تجي، انا غن partager معكم localisation. اللي بغات كريب روزا هانتوما شفتوه، باقي ليا شتويبات اخرين انا غن partager هم معكم. هذا ال coin هذا كيف ما كتشوفوا معايا، هذا جبت لكم الصدمه. هذا ما غنقولش لكم الثمن حتى تجيو نتوما برجيلاتكم وتعرفوا ليا الثمن. البنات شوفوا ليا هذا كريب كوريا، وما ادراك بكريب كوريا. ديما كنقول لكم، انا ديما في les vidéos ديالي كنقول لكم خذوا كريب كوريا، هذا 100% كوريا. هذا زوينة بنات، صبني وردي، شي حاجة ما كتمازى ما والو، تعيي ما تجبدي فيه كتبقى في ال qualité ديالو. البنات راه هنايا زيد من واحد 40 لون تقريبا، يعني اللون اللي بغيتي غتلقيه. هذا فنيون. شوفوا لي بنات نواعم، وما ادراك ما نواعم. بنات فن هاد نواعم، رطيطب وغزال، فيه اللوينات بنات. شوف اجي شد معايا هنايا، اللوينات ديالو غزالين. شوفوا بنات الاغلبية كاين nude اللي كيعجبوني هاد اللوينات، كاينين لوينات اخرين بحال هاد ال grenat، لوينات فنينه بنات. شوف تقريبا نواعم فيه تقريبا واحد 20 لون، 20 لون. شوفوا لي هذا، شوفوا لي بنات هادو، شد لي هاد اللوينات كاملين. هذا بنات الزوم، هذا البنات الزوم، وما ادراك من الزوم. شوفوا لي بنات ال qualité ديال الزوم راه فن وغزال. شوف بنات طايح بوحدو، بلا ما تفصليه بلا ما تخيطيه، طايح بوحديته. فما ادراك الا فصلتيه وخيطتيه غيجي شي حاجة فن وغزال. اللوينات ديالو رائعين. شوفوا لي بنات بالنسبة للوينات الصيف كاينين، كلشي كاين بنات. شوفوا لي فن هذا بنات، الثمن ديالو الصدمه. بغيتكم تجيو عند عزيز وغتعرفوا الاثمنه وتسمعوهم بوديناتكم. شي لوينات فنينه بنات. شوف oui بلاتي بنات عييت جلست، ماشي مشكل. المهم بقاو معايا، انا غن partager معكم دابا localisation ديال السيد باش ان شاء الله تجيو عنده العين المكان. غير كما قلت لكم بنات في البداية ديال الفيديو، اللي بغات شي تويب تجي ليه، تسارع تجي ليه قبل من نفاذ الكميه، حيت تبارك الله الناس راه كيكونوا عنده. واللي بغات شي حاجة تقول له غير من طرف هدى شيك وغادي يتصاوب معاها. localisation ها نتوما بنات باش نبسطها لكم مزيان، ال rond-point ديال الحياني كتكون تمايا الترام، كتكون تما بلاصة ال changement. اي واحد كتجي من بارك ياسمين، شارع القدس، وكاين داك اللي كيجي من شارع. المهم البنات راه كاع les lignes كلهم كيتلاقاو في ال rond-point ديال الحياني. بغات ت changer في الحياني وغتطلعي في الترام اللي كيدي المحطة ديال مولاي رشيد. انت ما غتكمليش تما، غتنزلي في الفحص التقني. اجي شد معايا، راه هو الفحص التقني، راهي غتنزلي ليا في هذاك الفحص التقني وغادي تجي لي مع غتقطعي ال chantier وغتجي مع ديك الزنيقه وغادي تطلعي directement معاها، طلعيها طلعيها طلعيها، هي هنايا. وها هو عزيز الهوته، ها هو بنات، هو هذا عزيز. راه localisation ساهله وكتبان بنات، يعني ما غاديش تلفي. en plus كاينه ال commissariat راهي لهي في الراس ديال الزنقه، يعني حتى اللي ما عرفتش تجي من هنا من التحت غتجي من الفوق. كاينه ال commissariat ديال حي الفلاح بنات، en face هو في الزنقة ديال ال commissariat ديال حي الفلاح. بنات تجيو عند عزيز خويا. قولوا له غير من طرف هدى الشيك، غيدير لكم اثمنه زوينين. والصدمه الصراحة كلشي هاد اللوينات هادو، هاد التويبات هادو غتاخذوهم باقل من ثمن، ماشي حيتاش بغا يليكيدي، non، راه عنده بزاف ديال التويبات وباقي عنده في stock وديما كيخدم بهم العام كامل، يعني ماشي غير بغا يليكيدي، ما بغاش يليكيدي، هو ديما كيتقدى. انا بغيت ندير ليه هاد الاشهار هذا وبغيت ندير له هاد la vidéo حيتاش عنده vraiment la qualité، عنده تويبات زوينين. والمفاجاه بنات، عنده حاجة اخرى، اللي بغات شي وحده تاخذ من عنده وما عرفتش الطرازه مثلا اللي طرز عنده، ها هي كاينه، اجيو معايا. مرحبا بكم في l'atelier ديال عزيز. البنات اللي ما كانتش عارفه وما عندهاش فين تطرز، خويا عزيز عنده الماكينة ديال الطرز هذه كطرز ليه داكشي اللي بغيتي، الطرزه اللي بغيتي، واثمنه مناسبة جدا. مرحبا بك. بغيتي الطرز الرباطي، المهم هو بالكمبيوتر ماشي ديال الماكينة، هو بالكمبيوتر، ولكن حتى هو راه كيجي زوين بالنسبة للبنات اللي كيبغيو يطرزوا. هذا الطرز، الماكينة ديال الطرز بنات.